من الدنيا إلا وأنت راضي عنا إلهي شافي لنا مرضانا بحق مريض كربلاء زين العابدين إلهي من كانت له حاجة إلى من أوصاني بالدعاء أسق الذرية إلى من يريد أرجع لنا أسرانا أحفظ لنا مجاهدينا أحرسهم بعينك التي لا تنام وأرجعهم إلى ديارهم سالمين يا الله إلهي شافينا ما جرحانا سدد لنا خطانا أبسط لنا أرزاقنا أبعد السوء والمكروه عنا خدمة الحسين شيعة أمير المؤمنين محبين الحسين أينما كانوا أقضي لهم حوائجهم يا أرحم الراحمين أصحاب هذا المجلس الشريف آجركم عليه يا الله تقبل منا هذا القليل إلهي إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وإلى مراجعنا العظام ولا سيما الشهيدين الصدرين ونجليهما وشهداء العراق كافة المدافعين عن حرائر حرم رسول الله إلهي يحشرهم مع أصحاب الحسين وإلى روح المرحوم الحاج حميد أبو حيدر يا الله تأمته برحمتك واذكره مع أصحاب الحسين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات والسامعين والسامعات رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد.